سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اول حاجة نصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. الفيديو تاع اليوم كما شفتوا في العنوان راح يكون على كرتونة رمضان 2025 ان شاء الله اذا حيانا ربي. البنات انا هنايا فتحت الكرتونه تاع رمضان وحبيت نجي نشاركها معاكم. Bon، هنايا عندي فرينه، انا نخدم ب la marque عمور تاع T45. كي تشوفوا T45 معناتها مخصصة للحلوى الحلويات، واللي نشوفوا مكتوب فيها T55 هذيك مخصصة للمعجنات، واللي مكتوب فيها T150 هذيك مخدومة بالقمح الكامل. انا هنايا توفرت عندي غير تاع الحلوى، ومن بعد ان شاء الله نزيد راح نشري تاع المعجنات. عندي هنا بيدون تاع الزيت، وعندي هادو Kotex، ومن بعد نزيد نشري منهم paquet. عندي هنايا هذا الورق الشفاف film alimentaire، نسحقوه بزاف في رمضان كيما على بالنا. وعندي هادو les gobelets اللي حندير فيهم ان شاء الله التحضيرات تاع رمضان. شوفوا البنات، هذه الكرتونه ماشي داخله مع المشتريات تاع رمضان. هذه كي كنت نجبد باش نصور لكم، كي جبت الكرتونه باش نفتحها قدامكم، الزوج تاعي كان جاب لي هذه الكرتونه، قلت علاه لا نصورها لكم تشوفوها. قال لي ال prix تاعها ماهوش غالي بزاف، والله ماني شافيه شحال قال لي. المهم ماشي غالية، مليحة للناس اللي عندهم دراري يقراو وما عندهمش الوقت باش يديروا لهم الكاطو. شروا لهم هذه، راح تشد لكم فيها واقيلا 24 حبه ولا، والسعر تاعها ماشي غالي بزاف، راهي متوفرة في كامل les supérettes تصيبوها. عندي هنايا قرعه تاع مزهر، وعندي زوج قرع تاع خل. هنايا عندي السكر، هنايا هذا ال paquet الزاوج، وهذايا normalement الثالث. عندي 3 كيلو تاع سكر. ولا غير مليح الانسان يطم هكذا في كرتونة رمضان، راح تسهل عليكم بزاف. بالنسبة للناس اللي ماشي معتمدينها انا ننصحكم بها، والله غير تساعد بزاف، تسهل عليك وراح تصيبي روحك كملتي المشتريات بالخف وبلا ما تحسي المصروف بزاف. هنايا عندي 2 كيلو تاع طعام وزوج باكيات صغار هكذايا تاع حميصه. كنت كل ما نشري بالزيادة نقص paquet ونرميه في الكرتونه. هنايا عندي الرز، كاين حاجات نزيد نجيب منهم وكاين اللي ما نزيدش. انا ما عنديش عائلة كبيرة، يعني راني غير انا والزوج تاعي. كاين امور اللي ما نعاودش نشريهم راح يكفيوني ان شاء الله. هنا عندي paquet تاع الملح، كيما الملح هنا ما نزيدش paquet راح يكفيني. هذا الروز الكحل، كاين الناس ما يعرفوش بلي كاين روز كحل. ان شاء الله راح نديرو في قناتي ونوري لكم الطريقة تاعو، مفيد بزاف ويجي بزاف بنين ان شاء الله بربي نديروه. هنايا عندي vermicelle هكذا باش نوعو شوية، خطره حريره، خطره شوربة فريك، خطره شوربة vermicelle، وخطره la soupe تاع العدس الاحمر. انا العدس الاحمر نحب نديرو في رمضان، كاين ناس ما يحبوش يديروه في رمضان، mais انا ناكلو نديرو في رمضان. كاين ناس تانيك يجيهم الحريق من الشوربة، يقدروا يعوضوها بهكذا la soupe تاع العدس، تجي خفيفة هايلة. هنايا عندي باطا تاع السمن وزدت واحدة اخرى، عندي زوج. انا ندوزن بزاف، كاين بزاف اطباق نحب ندوزنهم بالسمن، نحب البنه تاعو في الماكلة تاعي. هنا عندي زوج باكيات تاع خميره، بصح خميره نزيد مع المطلوع مع المعجنات، نسحقوا بزاف الخميره في الدار. هنايا عندي زوج علب تاع طماطم مصبره، وهنايا عندي الهريسه. الهريسه انا نشري بايط هكذا صغار، ما نحبش نشري بايط كبار ويطولوا لي في الفريجيدير يقعدوا داخلين خارجين. ماذا بيا هكذا نجبد بالباطه يكونوا هكذا صغار باش تخلص لي تمتم، كل ما تخلص لي نجبد واحدة اخرى ونستعملها. عندي هنايا زبدة التوريق، انا موالفه ب la marque ريكطا، وهذه المرة قلت نجيب صالحه ونسيها. جبت زوج. عندي هنا تاني ال flan. ال flan تاني كان عندي بزيادة، بصح جبت درت به وصفه تاع flan تاع الطبقات اللي راح نحطها ان شاء الله في قناتي. راني موجدتها وكلش، برك ندير لها المونتاج ونحطها لكم. اللي مهتمة تدخل تشوف. وصفه بزاف بنينه، ان شاء الله راح تعجبكم وتخبوها لرمضان، تصيبوها ان شاء الله. مورا هذا الفيديو ان شاء الله راح ندير لها برك المونتاج ونحطها لكم. هنايا كان عندي كامل les goûts تاع ال flan، ومن بعد ان شاء الله راح نزيد نشري غير بالعقل بالعقل. هنا برك الانسان ما يغفلش على les dates. اللي نشوف la date تاعو بعيدة نخبيه، واللي تكون la date تاعو قريبه نستعملو ولا نقلب. كل ما نشري جديد نبدل بيناتهم، نحط جديدة ونجبد القديمة نستعملها. وهذوما المقارون والمعجنات ماشي داخلين مع المشتريات تاع رمضان، هادو برك كي كنت نشري، كي تكون عندي حاجة بزيادة نرميها داخل الكرتونه. كي حليتها لقيتهم، قلت والله غير نصورهم لكم باش تشوفوا بلي كرتونة رمضان والله غير مليحة. انا ما نخيرش، ما نقولش بلي هذه تنتكل في رمضان وهذه ما تنتكلش، ما لازمش نخبيها، لا لا، بالعكس، اللي نصيبها زايدة نرميها، وبعد كي نجبد ونبدا نفرز في القضيان تاعي نشوف الحاجة اللي تخبى رمضان هاي تقعد مخبيه، واللي ما تتخباش نجبدها نستعملها، ما راح نخسر والو، بالعكس راني حنربح قضيان زيادة. هنايا قلت لكم عندي علبة تاع المعجون، بالك كش ما نصيبها في التحليات ولا. وهنا عندي زوج مارغرين ماني حجم صغير، ومن بعد ان شاء الله نزيد نشري تاع 500 غرام. هنا عندي الكنافه، كنافه تاني نحتاجوها في التحليات ولا في السهرات ان شاء الله، راح ندير لكم وصفات بزاف بالكنافه. هذا يا البسكويت تاع ال flan، قلت لكم هذا تاني جبت منه باش استعملت في الوصفة تاعي اللي حنحطها ان شاء الله في قناتي. استعملتها مع ال flan، درت flan تاع الطبقات واستعملت فيها هذا البسكوي. ومن بعد نزيد نشري انواع تاع بسكوي واحد اخرين ان شاء الله. زدت صدت هذا البيمو، قلت ولا غنخليه نصيبو نرحيه، نستعملو في التحليات هكذا كقاعدة للتحليات، ولا نصيبوه. هذه شوكولا بيضة، ومن بعد ان شاء الله نزيد نشري noir ولا au lait. وهذا paquet تاع لحظة صغير، انا نحتاجه في الخبز والمعجنات. هنايا تاني عندي كمية تاع الكاوكاو، نقصت نص خبيته نستعمله دايما، وهذا خبيته باش نقصو. هنا عندي les cerises. وهذوما la vanille و la levure، انا موالفه نشري باطه كبيرة في رمضان نخدم بها وتقعد لي حتى من رمضان. نزيد ندير بها حلوة العيد، شغل نشري على جيه على مرة. بصح هاد المرة والله مازال ما شريت، ماما ربي يحفظها لي ان شاء الله، كي رحت لدارنا كانت شاريه كرتونة مدت لي quantité اللي راني نستعمل فيها، اللي استعملتها واللي راني حطتها لكل يوم راني حطتها. وهادو ما تاني كنحيتهم منهم درتهم في الكرتونه، ومن بعد نشوف اذا شريت راني هادو نجبدهم نستعملهم ونخبي الكرتونه، وإلا ما استعملتش واذا ما شريتش هادو ما ان شاء الله راح نزيد نشري ونطمع عليهم. هذه باطه على مايونيز غير كيما شريتها، ما عندهاش مده، عندي واحد اليومين هكذاك ملي شريتها. هدايا ورق الطهي نحيت له الكرتونه تاعو، ما دات لي البلاصة نحيتها. وهذو اكياس غذائية ملاح نخبو فيهم اللحوم، الدجاج، الخضر، كل واحد فاش يحب يستعملهم، ملاح بزاف. انا هذو ما يخطونيش في الدار، كل ما يجي يخلص لي ال paquet نعاود نشري باش ما نطيحش en panne. خبيت في الكرتونه غير زوج برك هذوما. وهذوما les poches jetables نسحقوهم في التحليات. كنت كل ما نشري نخبي زوج ولا ثلاثة حتى نطمولي. هذو ما حاشاكم les sacs poubelle. وهذا يا الرند. هذا يا نشاف اعزكم الله ولا جفافه، كل واحد وش يقول له. هذا تانيك، هذوما يا البنات صبتهم 6 ب12 mille، كانوا promotion. جبت زوج باكيات، واحد استعملته وهدايا خبيته. وكل حاجة تنقصوها وتخبوها مليحة ليكم، ما تحقروا والو بالعين تقولوا هادو les sacs poubelle وعلاه هادو. كل حاجة عندها قيمة، وكل حاجة تروحوا تشروها بالدراهم، حاجة ما راح تجيكم باطل ولا بالساهل. صافي الحاجة اللي تنقصوها مليحة. جيت هنايا جبت هاد la boîte تاع اللي نديرو فيها les gâteaux تاع العيد، اللي عندها سليله كبيرة تجيب سله كبيرة تعمر فيها على جهة، واللي ما عندهاش تجيب هذوما les boîtes باش ننظموا حاجة يعني بالطبع كل حاجة تشد بلاصتها. هنا درت كامل هذوك الحاجات الثقال كيما الروز، الحميصه، السكر، الطعام، هذوما كامل درتهم في باطه واحدة ورفدت لي. دوك تشوفوا باللي كل حاجة شدت بلاصتها. انا عندي هكذا خير ما كل حاجة مخبيه في جيه ولا في ساشيات يتقطعوا لك، هكذا مطمومين في جهة واحدة ومنظمين. انا ما رانيش رايحة نخليهم هنايا دائما، خبيتهم هنا مؤقتا برك، ومن بعد كي نبداو ان شاء الله نوجدوا ونعمروا les boîtes كلش جديد ان شاء الله لرمضان، راح نصيبهم هنا منظمين ويسهل عليا التنظيم تاعهم، ماشي كل حاجة مخلطه. راح نجبد تاع الحلويات وحدهم وتاع الطبخ وحدهم، وهكذا يجيوني ساهلين. قلت لكم هذه العادة ورثناها على جدودنا. انا ماني الله يرحمها كانت توجد لرمضان، وماما ربي يطول لي في عمرها تانيك توجد. الناس بزاف ما يحبوش يوجدوا ولا ما تجيش في بالهم، يقول لك كل نهار وبركته، ولا خليه حتى يلحق رمضان ان شاء الله ونقضوا. بصح يا البنات شحال تعياو تدي معاك دراهم وتدخلي لل supérette تشري، والله العظيم ما يكفوك، تشري حاجة وعشرة ما تشريهمش من الغلا اللي راهو. انا ن préférer هكذا نشري بالحاجة ونخبي بالحاجة ونخبي، والله ما نحس لهم. ومن بعد كي يلحق رمضان ان شاء الله راح نصيب التاويل عندي في الدار، مع بلا ما نهضروا على داك الغلا تاع رمضان، هذوك تيفيتيوه كامل. الا خصكم غير هكذا حاجة خفيفة ولا كيما انا هنايا مازال لي بزاف دوزان ما شريتهمش، بصح ما نخليش حتى يلحق رمضان ومن بعد يطيح عليا هذاك الضغط ونبدا نجري. وكيما رانا نشوفوا حنايا في رانا عايشينها يا اخي، يلحق النهار تاع رمضان ولا ليلة رمضان ولا تبقى هذيك السمانه الاخرانية يبداو les supérettes معمرين، عند ال boucher معمر، عند الخضارين ما تصحلكش. يعني علاه علينا هذا الشيء كامل؟ الواحد ينقص بالعقل، ومن بعد كي يلحق هذاك الوقت يتنحى لك هذاك الضغط، تبداي تشري غير الحاجات الساهلين اللي خصوك، كيما الخضرة، كيما ما باليش انايا هذوك السقايط الحالة هذوك تشريهم في دقيقة الاخرى، راهو كلش متوفر كلش كاين، غير دراهمك برك. بصح حنا باش نقصوا على روحنا الضغط ونقصوا تانيك على روحنا هذاك المصروف اللي يطيح علينا كامل على خطره، على خاطرش الناس ماشي كامل عندها. كاين اللي راجلها مسكين قيسو قيس روحو، كاين اللي شهر، كاين اللي نهار يخدم وعشرة ما يخدمش. الناس يحليلها ماشي كامل الناس كيف كيف. اللي عنده كما يقول لك اللي في يدو كل يوم عيدو، يا اخي هكذا يقولوا، اللي في يدو كل يوم عيدو. ماناش نهضروا على الناس اللي عندهم ومكفيين، هادوك يدو دراهماتهم ويدخلوا لل supérette يعمروا ال chariot، يخرجوا وكلش يشروه على خطره ما يهمهمش. بصح الناس مساكن اللي ما عندهاش، هذا هو الحل. انا نقول لكم باللي هذه تاع كرتونة رمضان والله غير هايلة وتنفعكم بزاف، surtout لذوي الدخل الضعيف ولا الدخل المتوسط، راح تنفعكم بزاف. وجربوها، اللي ما سيوهاش يسيوها، مازال عوام ربي ان شاء الله ربي يطول في العمار برك. وجربوها، تنقصوا هكذا على رواحتكم وتصيبوا عندكم كلش في الدار، ما تقعدوش كل يوم وانتم تشرو كل حاجة وحدها. اليوم خصتني الطوماطيش روحي شري لي باطا، اليوم راهي خصتني paquet تاع روز روحي جيبي لي. اشري وديري حانوت في دارك غير بالعقل هكذا، كما يقول لك المراة هي انتي كلش في الدار. دوكا الراجل مثلا كي بعتي مولا بيتك قلتي له روح تشري لي 2 كيلو سكر، انتيا وشطارتك، انتي وقفازتك، اخدمي بكيلو عارفي كيفاش تسيري به، والكيلو الاخر ديريه في الكرتونه وخليه نهار اللي يلحق رمضان ان شاء الله راح يفرح بك، يقول لك باللي نقصتي عليا المصروف. هنا يعني المراة هي كلش، يكذب عليك الكاذب. دوكا المراة تقعد تقول راجلها مازال مازال مازال، ومن بعد كي يلحق هذاك النهار طيح عليه هذيك la charge، والله يا حليل. ماشي كامل الناس تقدر، والله يكون في عون كل واحد وربي يقدرنا ان شاء الله. هذا ما كان البنات. شوفوا هنا يعني عمرت les boîtes تاوعي، درت تاع التحليات وحدهم، ودرت تاع هادوما كيما القرع هادوما اللي ما نقدروش نديروهم في الكرتونات، خافي يتقلبوا لك يدفقوا لك، ولا هذيك الباطه تاع la mayonnaise تخافيها تتكسر. ولا هنا جبت سليله كانت عندي زايدة في الفريجيدير، جبتها وهكذايا ستفت فيها كامل هادوما العفايس. تقدروا ديروهم هادو تحتفظوا بهم في الثلاجة تحت ما حيصرى لهم والو، ولا تقدروا ديروهم في البلاكار في بلاصة اللي تكون شوية كيما دوكا البرودة ما حيصرى لهم والو. هذا ما كان. هادو ما قلت لكم نحيهم بجيه، هادو ما راح نديرهم للاستعمال اليومي تاعي، ماشي راح نخبيهم. عندي تاني هذيك la boîte قلت لكم تاع ال petits fours اللي جابها لي مقبله، راني راح نعمرها كامل في la boîte تاعها باش نستهلكوها. واش عندي تاني؟ عندي هادو ما عندهم قجرهم spécial، انا دايرة شغل قجر غير الدوزان تاع الحلويات وكلش. اذا حبيتو تشوفوني كيفاش راني منظمة القجار تاوعي و les placards تاوعي، خليو لي تحت في les commentaires ندير لكم جولة وتشوفوني كيفاش ننظم. هادو مثلا تاع الحلويات راح نديرهم في البلاصة تاعهم ومانيش راح نجبدهم، كي تخصني حاجة نشري وما نجبدش من هادو باش ما نعاودوش نولو نقطة الصفر. ماشي نشري ومن بعد نعاود نخدم بهم، بعد نعاود نولي كيف كيف نعاود نقضي لرمضان، يعني هادو ماشي حنمسهم. هادو ما نخليهم كيما راهم حتى يلحق وقتهم ان شاء الله، وننظمهم في les boîtes تاعهم ان شاء الله في التحضيرات تاع رمضان. هادو تاني راح نديرهم في البلاكار المخصص بمواد التنظيف، يعني كل حاجة راح تشد بلاصتها. هكذايا. هذا ما كان. دوك واش ندير انايا؟ نرجع كل حاجة في بلاصتها، ومن بعد هادوك les boîtes تاوعي هادو تاني راح نديرهم في البلاكار تاعهم. هادو هما les boîtes ماشي حنخليهم هكا وحده قدام وحده، حيديو لي بلاصة. هادي الفارينه تاعي راح نخليها هكذا كيما راهي، ومن بعد كي يلحق وقتها تاني نغسلها هذيك الباطه تاعها الكبيرة ونعاود نعمر هذه الفارينه جديدة لرمضان ان شاء الله. هادو تاني كيشدو بلايصهم. وهذا تاني قعدوا لي هادوما. دوكا هادوما واش ندير؟ دوك نحط وحده فوق وحده، الصغيرة نحطها فوق الكبيرة باش هذاك الكاطو هذوك الامور ما يتوساوليش ما يتكسروليش. تحت ما كان حتى حاجة تتكسر، كلش راهو غبرة. نحطهم هكذا وحده فوق وحده ونغطيهم هكذا بسربيته تكون نقية ونخبيهم، ما يقيسهم لا غبار لا حتى حاجة. خبيهم في البلاكار ولا مش عارفه انايا وين مورفه تخبي دوزانك، وين مورفه تخبي قضيانك. وهادو ما نستحفظ بهم في الثلاجة لتحت كامل، ما حيصرى لهم والو حتى يلحق وقتهم ان شاء الله، ومن بعد نعاود لهم التنظيم تاعهم كل حاجة في بلاصتها. هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم. الى عجبكم ما تنساونيش ب j'aime هكذا باش نزيد نحط لكم ان شاء الله جديد. واللي ما مش مشتركين في القناة فضلا وليس امرا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش هكذا يوصلكم كل شيء جديد. وتهلاو لي بزاف في رواحتكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. نخليكم في امان الله ان شاء الله. تهلاو بزاف في رواحتكم والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.